نصلي على النبي ونبدأ بسم الله. قبل ما نبدأ احنا الفترة الجاية هنحاول ننزل لكم السبع أجزاء من فيلم سجين، وبعدها فيلم سجين الأندونيسي، وسلسلة أفلام سجين قصة حقيقية بالكامل مع اختلاف الأسماء والمكان. فخليك جاهز يا صديقي علشان في كمية رعب كبيرة جدا في السلسلة دي اللي يعتبر من أقوى أفلام الرعب في السينما. يلا بينا نبدأ. فيلمنا بيبدأ في مدينة جونيا التركية مع واحد من أشهر الدجالين والمشعوذين في مدينة جونيا كلها، واسمه إحسان. بتجيله واحدة اسمها أزنور هي وصاحبتها، وبتسأله عاوزة تعرف إذا كان ينفع تتجوز ابن عمتها قدرة ولا لأ. فحسان بيقعد يقرأ شوية تعاويذ وطلاسم وبيبدأ يحضر في سحر، وبعد ما حضر الجن بتاعه بيقول لها إن الخادم أو الجن اللي حضر هيرد عليك بنفسه، وبيشاور لها على صاحبتها. فبصت أزنور على صاحبتها اللي معاها وبتشوف وقتها إن وشها كله اتحول تماما وصوتها اتغير وبقى مرعب. والجن اللي بيكون متجسد في جسد صاحبتها بيقول لها ان ابن عمتها هيخلي حياتها جحيم، وانها كمان مش هتقدر تخلف منه. وهنفهم قدام ليه الجن قال لها كده. بعد مرور 12 سنة وبالتحديد شهر مايو سنة 2009 بنشوف أزنور وهي رايحة على قدرة مكان شغله، واللي بالمناسبة بيكون جزار. المهم بتبدأ تتخانق مع أزنور بسبب انه سايبها من اسبوعين وما بيردش على اي مكالماتها، لكن قدرة بيزعق لها وبيقول لها ان ما كانش ينفع انها تيجي المحل بتاعه خالص، وانه مش عايز يشوف وشها تاني. فبترد عليه أزنور وبتقول له انها حامل وفي الشهر الرابع منه، والغريب انهم ما بيكونوش اتجوزوا بس غلطوا مع بعض غلطه زي كده. كمان بتهدده أزنور بانها هتسجل الطفل باسمه لما يتولد. فبيتجنن وبيتعصب قدرة عليها وبيقول لها ان هي اللي ضحكت عليه، وانها لازم تنزل الطفل ده حالا، وده عشان محدش يعرف الموضوع اللي ما بينهم بسبب ان قدرة متجوز اصلا وعنده بنت، والعلم برضه أزنور كانت متجوزة وجوزها متوفي. المهم صديقي بيهددها قدرة بانه هيعرف والدها، واللي وقتها هيقرر انه يتبرى منها ويرميها عند اختها بعارها اللي هي جابتهوله. فأزنور كمان بتتعصب اكتر وبتقول لقدرة ان هو كان لازم يعرف قبل ما يعمل اللي عمله ان الحكاية هتوصل لكده. فبيقوم ضاربها قدرة بعد اللي قالته ده، وساعتها بينزل من أزنور دم الولادة، وده بالرغم من انها لسه في بداية حملها، وده معناه ان ابنها اللي جوه بطنها مات. فبعد كده بيتصل قدرة بصديقه حافظ وبياخدوها للمستشفى، وبعد شوية بنشوف قدرة وهو بيقول لأزنور ان الطفل نزل وكمان كان ميت في الرحم بتاعها. وبتتعصب أزنور جدا وبتبدأ تشتم في قدرة، بس مرة واحدة بتتراجع عن اللي بتعمله وتترجاه انه يكمل معاها وما يسيبهاش، وانهم ممكن يحاولوا انهم يجيبوا طفل تاني. ولكن قدرة قال لأزنور ان هي لازم تبعد عنه وعن أسرته، وبيسيبها بعد كده وبيمشي. فبترجع أزنور تشتمه من تاني، وبتقرر بعد كده انها تنتقم من قدرة، وبنروح لقدرة واللي اول ما بيدخل البيت بتجري عليه بنته جاهدة، وبتكون للاسف عامية وبتفرح جدا، وبتنادي على امها نيسا وبتعرفها ان ابوها رجع البيت. كمان بتعاتب قدرة وبتقول له ان هي بتفضل مستنية يجي علشان تنام، وانه مش لازم يتأخر عليها كل مرة كده. فقدرة بيقول لها ان هي لازم تنام دلوقتي. وبعد ما بتنام الاسرة كلها بيحلم قدرة ببنته جاهدة وهي ماسكة عينيها على كفها وبتقول له انه يرجعهم مكانهم تاني. فبيصحى قدرة مخضوض جدا وجنبه مراته نيسا كمان اللي بتحاول تطمنه، وبيكون قدرة بيحلم بالكوابيس دي بشكل دائم جدا. وعشان نعرف السبب بنروح معاه لما راح لأوضة بنته واللي بتكون نايمة، وبيقعد يفتكر يوم ما كانت مراته حامل وتطلب منه انه يوديها المستشفى، وده بسبب انها تعبانة جدا وحاسة انها هتولد خلاص. بس قدرة وقتها قال لها انها لسه في الشهر السادس وان دول شوية تعب وهيروح لحالهم، ولكن نيسا بتقول له انها مش مستحملة وان خلاص الطفل هينزل، وبسبب ان الطفلة نزلت قبل ما يكتمل نموها بتتصاب أعصاب العين للبنت فبتتعمي بعدها. وكمان الدكتور بيزود على قدرة المواجهة وبيقول لها إنك لو كنت جبتيها بدري شوية كنا ممكن نلحق الموقف. بنرجع من الماضي وبنروح لقدرة اللي بنشوفه حزين جدا وبيحمل نفسه مسؤولية اللي حصل. وفي اليوم التاني بنشوف قدرة وحافظ واللي بيكونوا جوه الجامع بيصلوا، فبيستمعوا لخطبة الشيخ وهو بيشرح يعني إيه معنى كلمة سجين، وإنها هي موجودة في سورة المطففين. وسجين ده هيبقى سجن ضيق لأهل النار وموجود تحت الأرض السفلى السبعة، وهيتم حبس فيه الفجار. ومعلومة بعيد عن الفيلم إن كلمة سجين اتذكرت في القرآن مرتين بس. المهم خليك فاكر الشيخ ده لأننا هنحتاجه بعدين. بعد ما بيخلص قدرة وحافظ الصلاة بتيجي لقدرة رن التليفون من أزنور، فقدرة بيقول لها إنها ما تتصلش عليه تاني وإنه خلاص مش هيرجع لها. ساعتها أزنور قررت إنها تنتقم وبتروح مرة تانية للدجال إحسان وتحكي له اللي عمله فيها قدرة. فبيفكرها إحسان باللي قاله لها الجن من 12 سنة، فتطلب منه أزنور إنه يساعدها وإن هي هتديله كل اللي هو عاوزه، وبالفعل بيوافق إحسان وبياخد الفلوس اللي معاه وكمان الذهب اللي في إيدها كله. وبيسأل على اسم زوجة قدرة ومين اللي قاعد معاه في البيت حاليا، فبتقول له إنها قاعدة معاه حاليا مراته نيسا وبنته جاهدة، ومعاهم كمان أم زوجته.
وبنعرف إن والدة نيسا قاعدة معاهم بسبب إنها ما بتقدرش تتحرك من على السرير، فنيسا بتكون مقعداها معاهم عشان ترعاها. فبيقول لها إحسان إنه هيلقي على قدرة تعويذة سحر قوية جدا، واللي بيكون اسمها تعويذة الخنزير، وهنعرف هو ليه اسم التعويذة كده بس بعد ما أعرفك إيه سبب قوة التعويذة دي، وهي إن جن التعويذة نفسها بيكون من قبيلة إنذار، ودي قبيلة بيكرهوا المسلمين جدا جدا، وهيسلط حد من القبيلة دي إنه يلبس نيسا زوجة قدرة. وبعد مرور 5 أيام من العملية دي هتموت الزوجة هي وأقربائها من الدم، يعني أمها بنتها كده، وبكده قدرة هيكون لأذنور لوحده. بعدها بيطلب إحسان من أذنور إنها تجيب أي حاجة من قطر نيسا، وقطر ده يعني حاجة تخص جسمها سواء كان ضوافر أو دم أو شعر. كمان لازم تجيب له صورة لنيسا، فبتوافق أذنور وبتسيبه علشان تروح تجيب له الحاجة اللي طلبها. تعالى أفهمك ليه سموها تعويذة الخنزير. بنشوف إحسان وهو رايح على مزرعة الخنازير وبيذبح خنزير من الموجودين، وبيطلع كل اللي في بطن الخنزير كل أعضائه وبياخدها يديها للخادمة بتاعته، ودي بتكون المرحلة الأولى من التحضير للسحر. بتبدأ المرحلة التانية وبيكون هو والخادم في المقابر، وبيبدأ يحفر في مقابر لشخص بيكون معداش مدة كبيرة على موته، وبيقطع له رجليه وبياخد عظمة منها، وبنروح لبيت قدرة اللي بتدخل عليهم أذنور، وبتروح تقعد مع نيسا وبنتها وبتسلم عليهم، وما بيكونش قدرة موجود في البيت. وقبل ما تمشي أذنور بتطلب إنها تخش الحمام، ولما بتدخل بتفتكر كلام إحسان من تاني، فبتدور على اللي طالبه منها، والغريب إنها بتلاقي كل حاجة طلبها إحسان. فبتاخد الشعر اللي بيكون موجود في المش، وكمان بالصدفة في الزبالة بتلاقي منديل عليه دم، فبتاخده كمان معاها، وبعد كده بتمشي. لكن وهي في الطريق بتقابل قدرة وبيسألها بتعمل ايه هنا، فبتقول له أذنور انها كانت هتعرف زوجته نيسا على كل اللي ما بينهم، لكن لما شافتهم وشافت حالة الأسرة ما رضتش تعمل كده. فقدرة بيمسكها من شعرها وبيقول لها انها ما تجيش جنب عيلته تاني، وبيسيبها وبيمشي. بتطلع أذنور بعدها على الدجال إحسان وبتديله الحاجات اللي طالبها علشان يكمل السحر. بياخد إحسان من أذنور منديل الدم علشان تأثيره قوي جدا والدم أحسن قطر فيهم، وبيحطه في المية فبتصفى من الدم اللي فيه جوه المية، وبياخد الخليط اللي عمله بالدم ده وبيحطه بعد كده على أحشاء الخنزير، وبيلف الورق اللي كاتب فيه آيات القرآن المعكوسة على العظمة اللي خدها من المقابر، وبيفضل يقول كلام وتعويذ وطلاسم. وفجأة المكان كله بيهتز من حواليهم وكل حاجة بتقع، ومن شدة اللي حصل العظمة اللي في ايد إحسان بتتكسر. وبعد كده بيقول لأذنور إن دي علامة إن الجن هيساعدهم، وإن التعويذة هتشتغل زي ما قال لها، وعلى مدار 5 أيام هتتقتل نيسا وكل اللي مرتبط بيها بالدم، يعني هتموت هي وبنتها وأمها. واللي هيحصل ما كانش متوقع خالص. في اليوم الأول من شر التعويذة بنشوف إن نيسا ما بتكونش عارفة تنام، وبعدها بيجي قدرة كالعادة متأخر من بره. لما بيأذن الفجر بتصحى نيسا وبتصلي، لما بتخلص صلاة بيقع عليها راس خنزير من السقف، وبتتخض جدا وبتبص للسقف بتاع البيت، فبتلاقيه مليان أشلاء بتقع عليها، فبتطلع تجري بره الأوضة وبتقفلها بالمفتاح، وبتروح تنام وهي مرعوبة. ولما بتصحى بتروح تقعد جنب والدتها وتشكي لها عن اللي حصل، وإنها مش فاهمة إيه اللي بيحصل لها ده. بعد ما بتخلص بتروح تكمل الشغل في البيت، فبتروح على أوضة بنتها وبترتبها، بس لما بتبص تحت السرير بتلاقي العروسة اللعبة بتاعتها، وأول ما بتمسكها بيجيلها حالة تشنج، فبتجيب المقص وبتبدأ تقطع في شعر العروسة وشعرها هي كمان وتاكله. لكن من شدة الألم بتترمي نيسا على الأرض وبتفقد الوعي فترة صغيرة كده. فلما بتفوق بعد كده نيسا من اللي هي فيه بتروح لزوجها قدرة وبتقوله اللي حصل معاها، بس بتتصدم من ردة فعله لما بيقول لها إنها اتجننت وبتهلوس خلاص. فنيسا بتقوم وبتسيبه عشان ما يتخانقوش قدام بنتها. وبتبدأ الليلة التانية وبنروح لأذنور اللي بتكون عايشة مع حماتها في بيت جوزها اللي مات، وبتكون بتعامل حماتها بطريقة مش كويسة. المهم بتروح علشان تنام، فجأة بتشوف جوزها علي إسماعيل اللي مات بيخبط راسه في الحيط، وبعد كده بيجري عليها وبيقول لها إنه قتل نفسه بسببها، بسبب إنها عمرها ما حبته وكانت بتحب قدرة. وفي وقت ما كان بيقول لها كده كان بيقطع نفسه بموس، وبتكون دي الطريقة اللي كان قاتل نفسه بيها. فبتفضل تصوت أذنور من المنظر اللي شايفاه، فبتدخل عليها حماتها بسبب صوت صراخها وبتسأل أذنور عن اللي بيحصل معاها، فبتقول لها إنها شافت كابوس وبتمشي حماتها بعدها. المهم أذنور لما بتحاول تنزل من على السرير بتكون رجلها اتجرحت، بس الغريب إنها لما شافت إيه اللي جرحها لقيته الموس اللي كان بيستخدمه جوزها، فبتتخض أكتر وأكتر وبتتأكد إنه ما كانش مجرد كابوس. وبنرجع لنيسا اللي بتكون بتهتم بنظافة أمها، فبتاخد المية اللي نظفتها بيها وبترميها في الحمام.
ولما بترجع بتلاقي أمها اتحركت على المطبخ وماسكة شوربة العدس اللي كانت بتغلي من على النار وبتكبها على نفسها وبتموت. كل ده قدام نيسا وبتكون منهارة تماما ومش مصدقة اللي بيحصل. وكده بتخلص الليلة التانية وبتبدأ الليلة التالتة اللي بيكون قدرة راجع البيت زي عادته متأخر. بس لما بيحاول يفتح الباب ما كانش بيفتح، فبينادي قدرة على نيسا علشان تفتح له، لكن الباب بيفتح لوحده. ولما بيدخل قدرة بيسمع صوت بنته جاهدة وهي بتقول له إن هو السبب في إنها ما بتشوفش. فبيكمل شوية قدرة فبيشوف ناس لابسة أبيض في أبيض وقاعدين في الصالة، وبتجيله من ورا زوجته نيسا اللي بيكون شكلها مرعب، وهي بتقوله إن أنت السبب في اللي حصل لبنتنا. بس كل اللي بيحصل ده بينتهي لما بنته جاهدة بتنده عليه، فبيجري قدرته وبياخدها في حضنه وبيروح ينام بعدها. ولما بيصحى بيروح لزوجته نيسا وبيقول لها إنه شاف حاجات غريبة زي ما هي شافت، وأخيرا صدقها وبيسيبها بعد كده وبينزل. نروح للشيخ اللي قلتلك عليه في أول الفيلم، خليك فاكره. المهم بيشرح له قدرة على اللي حصل معاه هو ونيسا، فبيقول له الشيخ إنه متسلط على زوجته جن، وإن سبب اللي هم فيه ده شخص على خلاف مع قدرة. وبيكمل الشيخ بعد كده وبيحكي له قصته إن في أول أيام زواجه جاله تعب شديد وكان ما بيقدرش يتحرك من على السرير بتاعه لمدة 2.5 شهور. فأقارب الشيخ راح له راجل دين في المنطقة وقتها، وعرف بعدها من راجل الدين إن كان في جن عاشق لبس زوجته، وإن هو اللي خلاه مريض كده عشان ما يقربش من زوجته وتبقى زوجته للجن وبس. بس راجل الدين ده قدر انه يطرد الجن من جسم الشيخ وزوجته، وساعتها قدرة بيسأله وبيقول له ان هو هيقدر يساعده ولا لا. فالشيخ بيرد عليه وبيقول له سيب الموضوع ده على ربنا ثم عليا. في الناحية التانية نيسا بتكون قاعدة في البيت وفجأة بتسمع صوت جاي من الحمام، فبتتحرك نيسا ناحية الصوت ده، فبتلاقي انه جن متشكل على صورة والدتها واللي بيكون وشه مشوه ومليان حروق بسبب الشوربة اللي كبتها على نفسها. وكانت والدتها ماسكة رغيف فينو وسكينة وبتقطعه جوه الحمام. وبعدها بتبص لنيسا اللي بتكون متجمدة في مكانها لما بتشوف أمها وهي بتدخل إيدها جوه الحمام وبتاكل. بعد ما بتخلص بتهجم أمها عليها، لكن نيسا بتقفل باب الحمام بسرعة قبل ما تطلع، وبتطلع تجري على أوضتها وبتجيب سجادة الصلاة وبتقعد تدعي. فبيدخل عليها قدرته وبيسألها عن اللي حصل بالظبط، فبتقول له نيسا إنها شكلها بدأت تتجنن، ولكن قدرة بيقول لها إنه عرف سبب اللي بيحصل لهم وإن في راجل دين هيساعدهم وهنروح له بكرة. بتبدأ الليلة الرابعة وبنروح فيها لأزنور اللي بتكون في الحمام بتستحمى، بس النور بيقطع عليها بسبب البرق والرعد اللي بيحصل، فبتجيب شمعة وبتطلع بره الحمام، ولكن بتشوف إن في كرسي في الصالة وبتكون قاعدة عليه نيسا وعلى رجلها طفل، بس الطفل ده كان عبارة عن لحمة حمراء. وكمان بتقول نيسا لأزنور إن ده طفلها اللي مات، وبسبب إنها عملت علاقة محرمة مع ابن عمتها الطفل ده جه مشوه ومات في بطنها. وبتهجم نيسا على أزنور فبتقع على الأرض، وبعد ما بتصحى في اليوم اللي بعده بتتصل أزنور بالدجال إحسان وبتشرح له على اللي بيحصل معاه. فإحسان بيقول لها إن أقرباء نيسا من الدم بس هم اللي هيموتوا، وإن هي مش هيحصل لها أي حاجة فما تقلقش. ولكن أثناء ما أزنور كانت بتكلم إحسان بتكون بتتصنت عليهم حماتها وبتسمع كل اللي قالته أزنور، فبتطلع من البيت بعدها بسرعة عشان أزنور ما تحسش بأي حاجة. بنروح بعدها النيسا اللي كانت بتخيط الهدوم بتاعت بنتها، بس بيجيلها حالة تشنج تاني، فبتروح تجيب حبل وتربطه في النجفة وبتحاول بعدها انها تشنق نفسها لانها تعبت من اللي بيحصل لها. لكن بيلحقها قدرة وبيقص الحبل، وبيكون المرة دي جه البيت بدري علشان ياخدها للشيخ، وفعلا بياخدها بعد كده وبيروح للشيخ. والناحية التانية أزنور كانت بتاكل، ولكن فجأة كده بتلاقي ان الطبق اللي قدامها اتحول لطبق دم مليان دود وحاجات مقرفة، فبتقرف جدا وبتروح على الحوض علشان ترجع اللي هي اكلته. لكن وهي واقفة على الحوض بتلاقي ان في دود بينزل من بقها، فبتروح تجيب التليفون وبتتصل على الدجال إحسان. لكن قبل ما تتصل بإحسان بتحس إن في حاجة ربطتها على الكرسي وما بتكونش عارفة تتحرك وقتها، وبعد كده كل عظمة في جسمها بتتكسر بطريقة غريبة جدا، وبتموت أزنور بسبب اللي حصل فيها، ولحد دلوقتي مش عارفين ماتت إزاي، وهي ملهاش أي صلة بدم نيسا. بتبدأ الليلة الخامسة وبنشوف فيها إن قدرة ونيسا مستنين الشيخ اللي لما بيجي بيقول لقدرة إن حمات أزنور راحت له المحل بتاعه وقتها وقالت له إنها سمعت أزنور وهي بتكلم دجال، وحكيت له حمات أزنور بعدها الحكاية من الأول، وعرفته كمان إن كل الناس الأقرباء في الدم لمرات نيسا هيموتوا، عشان كده أم نيسا ماتت. فبياخدهم الشيخ للمكان اللي هيبدأوا يعالجوا فيه نيسا، ولما بيوصلوا للمكان بتشوف نيسا بنتها جاهدة واقفة من بعيد، ولكن محدش بيكون شايفها خالص، والشيخ بيدي قدرة زي غطا لونه أسود علشان يغطي نيسا، وبعد كده بيمسكها وبيبدأ الشيخ يقرأ على نيسا القرآن، فبتتعصب جدا وبيطلع منها أصوات غريبة. بعد كده الشيخ بيشيل الغطا الأسود وبيجيب مية وبيكبها على نيسا، وبيجيب بعدها زي فرع شجرة، وكان لسه هيضرب نيسا على دماغها
لكن قدرة بيخاف على مراته وبيمسكها قبل ما يضربها. فالشيخ بيقول له إنها مش مراته دلوقتي، وإن في جن هو اللي متجسد فيها، وإنهم كمان لازم يتخلصوا منه. بس أثناء ما بيتكلموا الجن الموجود داخل نيسا بيقول له إن قدرة خان زوجته، وبسبب كده الجن قرر إنه يقتل نيسا زي ما قتل أذنور. وبيجي الشيخ وبيضربه، ولكن نيسا بتمسك إيده وبتوقعه على الأرض. بعد كده بتهجم على قدرته وبتمسكه، وكانت عايزة تموته، بس الشيخ بيرجع وبيمسكها من تاني وبيربطها في الكرسي. فبيقول له الجن اللي متشكل في نيسا إن الجن اللي كان ماسس مرات الشيخ كان صديق، وإن الجن هو اللي كان بيجامع مراته. فبيتعصب الشيخ جدا وبيروح ضارب نيسا بكل قوته على دماغها فبتموت. وبيكون قدرة مش مصدق اللي عمله الشيخ وإنه قتل زوجته، فبيروح هاجم على الشيخ. والشيخ بيشوف بنت قدرة جهدة واقفة ورا أبوها، فبيفهم الشيخ إن نيسا كانت تحت تأثير الجن، وإن اللي اتمست بالجن هي بنت جهدة، علشان كده ماتت. فبنرجع للماضي وبنشوف إن الدم اللي أخدته أذنور من الزبالة ما كانش يخص نيسا خالص، ده كان يخص جهدة. وبنفهم إن اللي دخلت والدة نيسا المطبخ هي جهدة. وموت أذنور بسبب إنها من أقارب جهدة من الدم عن طريق قدرة، لأن جهدة بنت قدرة وأذنور تبقى بنت عم قدرة. عشان كده قبل ما تموت أذنور شافت جهدة وهي عندها في الصالة، وهي كمان اللي كانت بتكسر لها في عظمها. فبنرجع تاني لقدرة وهو بيخنق في الشيخ، وكان بيقول له الشيخ إنه بنته هي الملبوسة. ومعلومة عن القصة الحقيقية إن الشرطة لقيت الأب والأم والابن ميتين، والشيخ تم اتهامه بقضية القتل. الجزء الأول بيخلص على كده. اشترك في القناة علشان تشوف كل أفلامنا ومسلسلاتنا الجديدة، وكمان علشان تشوف ال6 أجزاء الباقيين. لايك، وأشوفك الفيديو الجاي. سلام.